السلام عليكم خاوتي. Première médaille d'or olympique خاوتي في باريس، كيليا نمور جابتها، جابتها خاوتي، الجزائرية جابتها première médaille olympique d'or خاوتي. ومازال خاوتي، مازال راهي تتبع في خطوات خاوتي حسيبه بومرقه، نوريه مراح خاوتي. وان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله ايمان خليف خاوتي، نسانا رجال، ايه نسانا رجال، رجال بالقلب خاوتي، رجال بالقلب والارادة. جبناها في خاطر اللي ما يحبوناش وفي خاطر les racistes. وكي كيليان مو 17 سنة، 17 سنة خاوتي، جابت médaille d'or خاوتي. هذه بالتنقيط شحال؟ خاوتي فرحان، تنقيط 15.700 خاوتي، طرديت الدنيا. Ça va ça va، première médaille d'or خاوتي. اليوم نسمعوا قسما خاوتي، وين؟ في باريس، نسمعوا في فرنسا قسما، تحية الجزائر خاوتي. وهذه جات بالخدمه، جات خاوتي بالارادة خاوتي. Toujours ها toujours ها المرأة الجزائرية، ها المرأة الجزائرية اللي يقول لك المرأة الجزائرية محقورة، لا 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 لا، المرأة الجزائرية هي اللي تشرف الجزائر خاوتي. ها championne olympique اول كيما يقول لك في discipline خاوتي، discipline ما كانش في l'Afrique، ما كانش العرب اللي جابوا خاوتي médaille d'or خاوتي، médaille d'or خاوتي. هذه هي، هاي دخلت خاوتي. انا فرحان كي نمور خاوتي، دخلت خاوتي كيما يقول لك في ال groupe très fermé خاوتي تاع les médailles d'or algériennes خاوتي. ها كيليان نمور، حسيبة بومرقه، نوريه مراح خاوتي، مرسلي ما نساوش. كاين واحد اخرين خاوتي الله اعلم، كاين واحد اخرين aussi des médailles. مصطفى موسى الله يرحمه اللي جاب médaille bronze. ان شاء الله en attendant ايمان خليف ان شاء الله تدي médaille d'or، حتى ضمنت لنا la médaille تاع de bronze خاوتي. ان شاء الله بالتوفيق ليها خاوتي. هادو هما اللي شرفوا الجزائر خاوتي. نقص امكانيات ما تنساوش، نقص امكانيات بصح بالارادة. و les Algériens خاوتي وحقرونا معليش، بصح تجيبوها. هاي شرفت العرب 17 سنة صغيرة. نقول لكم على محقورين، هذه كيليان كما يقول لك حقروها ملي كانت صغيرة، كانت في l'équipe de France خاوتي، l'équipe de France حقروها كما يقول لك. هذه خيرة الجزائر خير. كان اللي يقول لك deuxième choix، لا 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 ماشي deuxième choix. شوفوا ولادكم ولا خاوتكم ولا صغار على 14 سنة، est-ce que يعرف، est-ce que الدراري يعرفوا زعما ال choix من ال choix. C'est كي الواحد يكبر ويعرف شغل الاصول تاعو ويعرف واش يحب، القلب تاعو يميل لبلادو خاوتي اللي يحبها. هي ما تطيقش تفرق ما بين الجزائر ولا فرنسا، باباها ويماها، بصح خيرة القلب تاعها ما الجزائر خاوتي. خاطرش على بالكم نتوما كاين شي ناس اللي يكرهونا يبداو يقولوا لك هاك ولا هاك. جزائرية، جزائرية جابت لنا médaille d'or، جزائرية جابت لنا médaille d'or خاوتي. اول كيما يقول لك athlète africaine وعربية هاد تقعد. هذا كيما يقول لك record ما يتنحاش، ما يعود في علمكم، هذا record ما يتنحاش. كيما يقولوا les Marseillais تاع la Coupe d'Europe premier à jamais ان شاء الله. هكذاك معليش فرحه نقسموها مع خاوتنا العرب ولا فريقه. المهم parce que هذه c'est une discipline la gymnastique اللي قليله اللي ينجحوا فيها قليله. هذا وربحت les Américaines، ربحت les Chinoises، دارت حد خاوتي. عاودي نقول لكم ان شاء الله مزيد ان شاء الله مزيد التوفيق لبناتنا خاوتي. هام الرجال تاعو على بالقلب. هذه يقول لك هذه ايلون ماسك وجماعته، هذه هام نسا تاعنا واش يديروا، ما يهضروش، يبرهنوا في ال terrain خاوتي. Franchement chapeau كيما يقول لك، parce que علاش هذه discipline واعرة داينها toujours les Chinois ولا les Américains. منهم هذيك الامريكان سيمون بايس اللي كانت تدي كلش، ومازال راه عندها غير 17 سنة، راحت لها في الاخرى كيما يقول لك كانت متاثرة، بصح هنا ضمنت خاوتي، كانت ال discipline تاعها. وان شاء الله مازال médaille d'or تمحي كلش في لوس انجلوس خاوتي، مازال les championnats du monde. تحية الجزائر، تحية بلادنا، تحية كيليان نمور، تحية ايمان خليف خاوتي، و vive les femmes algériennes خاوتي اللي شرفوا الجزائر خاوتي. خاطرش حنا يشرفوا الجزائر خاوتي، حنا كي نهضروا على النساء الجزائريات خاوتي نفتخروا بهم. Voilà ما نساوش tous les autres sportifs خاوتي و athlètes algériens اللي راهم يشاركوا في les Jeux olympiques، ان شاء الله لازم نساندوهم. Ça fait plaisir والله، ça fait plaisir خاوتي. Médaille d'or ما نكذبش عليكم، ما شفتوش en direct. انا على بالك الصوالح كيما تاع l'Algérie من تكون l'Algérie ما شفتوش en direct parce que كاع قلبي يضرني، غادي حتى تفوت ومن بعد الواحد يكون psychologiquement مليح وهذا. 15,700 خاوتي. ما لا الشنويه لا امريكانيه، والله الفرحة، والله الفرحة خاوتي. مبروك عليها، مبروك على العائلة تاعها، مبروك على الجزائر. راهي فرحه 40 مليون جزائري، ورانا نستناو في ايمان خليف خاوتي، toujours رانا نستناو فيها. بربي ان شاء الله خاوتي تربح. déjà راهي مفرحتنا، déjà راهي مفرحتنا خاوتي. en tout cas كيليا نمور راح يسمعوا قسما خاوتي في فرنسا. عياو ينحونا من 98، Coupe du monde 98، عياو ينحونا من les Jeux، عياو هذا الحاجة في عقر دارهم باريس. قسما خاوتي، سبحان الله. تحية الجزائر خاوتي. وش مازال اودي ما نجمش نقول لكم، والله ما نكذبش نهضر خاوتي. فرحه الفرحة الفرحه. دروك ما طفيش التلفزيون خاوتي، دروك السخانه السخانه وصحة الفرحه. كتر خيرك كيليا نمور. Merci pour toutes les femmes algériennes، فرحتونا، الله يفرحكم ان شاء الله. السلام عليكم.